طريقي عمرها شوك، بقيت ساهي وكنشوف، حني راسي وقدامي الموت، وعايش غير وحدي، الزمان ولا ضدي، صبر وكان عدي ودازت سنين وعوام. شك واجدة؟ اختي واجدة من قبيله. راه الناس راه قربوا يوصلوا. عرفنا نقربوا يوصلوا. اش كتقولوا؟ بحال ما عاجبكش الحال. عادي، كنقولوا وانا عادي. نوضي نوضي، سيري شوفي اختي، نوضي. مرحبا بكم، تفضل. السلام عليكم. مرحبا. سلام. مرحبا مرحبا. جبنا، سمحوا لنا حيت جبنا عليكم. ريح ولدي ريح، مرحبا مرحبا. سلام ولدي، بخير بخير بنتي، مرحبا، نهار كبير هذا. كيف داير ولدي؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ لا بس الحمد لله. داير ماشي عامر؟ احنا غادي كن نهار كبير هذا. في كاع. نوضي تي عمري شي براد ولا شي. بالشيب ولا بالنعناع؟ باش ما كان، غير نوضي عمري. عيني. ياك بخير بعدا؟ كلشي مزيان؟ بس الحمد لله عمي. شنو هو الاب ديالك والام ديالكم؟ مات الله يرحمه، بقيت غير انا وخويا الكبار. الله يرحمه. انا راه ما ماتتش، عندها واحد جوج بنيات وواحد الوليد وما عويناش باش كنشوف. الله يرحم جميع المسلمين. شوف السيد الحاج، حنا راه اليوم جايين نخطبوا في ايد بنتك زينب لخويا. مرحبا مرحبا، انا عاطيها لكم الا بغاها لكم الله. ان شاء الله. ان شاء الله يكون الخير. ان شاء الله. ماشي مشكل يا ولدي. هو السي عبدو فاش خدام؟ واش نقول لك السي الحاج، انا كنخدم في التجاره وعندي عندي واحد الشركه دابا يلاه حليجه دابا شي عامين، وان شاء الله راه غاده، وبنتك ان شاء الله راه. تبارك الله تبارك الله، موافقين هنا ان شاء الله موافقين. مرحبا. هو السيد الحاج ما تجيبش لينا الدريه نشوفوها؟ دابا نعيطوا لها. نوضي تشي كلب خشك نوض. زيدي بعمرك يا اسمعي. اختي كنصوني ليه ما تيجاوبنيش في قصري. دابا شنو غادي ديري؟ ما عرفتش والله ما عرفتش. جات معاك اختي. شتي صاحبتي انا بقى ليا غتكشف. شنو هو قال لي؟ اش قال لي فاش خدام؟ قبيله. اش قال لي فاش خدام؟ قال لي كنبيع الاراضي، طوموبيلات، الفيلات. يعني انا بابا تشوف المشكل كضحك عليا صاحبتي، كضحك عليا. صافي صاحبتي، دابا غادي نعاود نعيط لاسماعيل شوفي شنو غادي يقول. شوفي حوايجي بقاو في الطواليت. صافي جمعتهم لك اصل البارح. غندير لبابا خاطر غنريح معاهم، غنخرج من تما غنمشي. صافي. صافي مزيان. غتمشي بهادي؟ لا وين غنبدل حوايجي، كضحك عليا. صافي دابا عاود عيط لاسماعيل، عاود عيط لاسماعيل، عاود عيط لي privé. لا صاحبتي غيجاوبني في نمرتي. الو فينك؟ شنو قال لك؟ انا غنخرج عندهم دابا، انا نخرج عندهم. لا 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 ما كنصدقش. شنو قال لك صاحبتي؟ شوف من الساعه بقى حدا الباب مزيانه. صافي صافي صافي، انا غندير معاهم الصواب وغادي نخرج. هي الحيد. شنو قال لك؟ قال لي كيتسلم فيا بموطور لتحت. عندك صاحبتي تخرجي غادي تشوفي مع بابا، انا بعد كي نمشي نتحصل نمشي معاك. لا لا ما تخافيش، لا صاحبتي صافي ولا شي صغيره نمشي. شوف لا عيطي ليا صافي، غنتوحشك وحق. صافي غنمشي. هاي هادي هي الدري الكبير اللي عندي. السلام عليكم. تبارك الله سيد الحاج، عندك الزين. الله يبارك فيك. اش حدايا يا سيدي؟ اش؟ المهم انا ناخذ الموافقه ديالك زين. شنو قلتي يا زين دابا؟ شوف شوف شوف، موافقين السي عبد. مرحبا. نقراو الفاتحه، نقراو الفاتحه. والله العظيم. مبروك. الحشمة الحشمة الحشمة. بركة مهمة. بابا شي مش مال اش وقع لك؟ ياك لاباس؟ ياك لاباس؟ صافي لاباس. ماشي مشكل. كاين والو. إلا ما شي وحده لا مشافوني. ايوا سيد الحاج فين هي الدريه شتا تعطلات؟ نوضي نوضي شوف اختك. نعم بابا؟ نوضي شوف اختك. اختي؟ واخا. بابا ما لقيتهاش. ما لقيتهاش فين مشات؟ ياك كانش معاك. مشيت للصالون ما لقيتهاش، انا كنت بات الحاجات فين كانت معايا. وقيلا مشيت عند صاحبتي هنا وغادي تجي. هي عندها الخطوبة وكتقولي صاحبتها. وصافي بابا راه صاحبتها صافي دوي معنا. ما كاين السي الحاج. لا والو باس والو باس. سمحوا لي انا وصافي. شنو المشكل؟ عبدو هاديك الشبه اللي خرجات من الدار راه باينة ما كايناش في الدار، شكون مشات عند شي خويا. انت ما تقولش خرجات من الدار نوريهم فيهم، راه غنوريهم. ما قبلاش، راه غنوريها ما قبلاش. عبدو ما لا يعرفوه ما تقبلش. سي الحاج هادشي اللي الدراري الصغار تقلب عليها، راه حنا جايين زعما وراك عارف السي الحاج. ما يكون خاطرك ولد العبد، انا غنجيبها شكون عاد صاحبك. شي الدراري الصغار هادشي السي الحاج شنو؟ ما قبلاش انا غنوريها، ما قبلاش انا غنوريها. السلام عليكم، الله يجزيكم الخير. فين هي اختك انتيا؟ بصباح وانا تنقلب عليها. يلاه جيتي فين هي زينب؟ ولا انا خاصني نسولك انتيا. سول راسك انت هذا السؤال اللي عطيتيه لشي واحد ما عارفوش، حيت انت كيهموك الفلوس، ما عرفتيش هو شنو كيدير، هو راه ما فيوس اللي ما عنده لا فلوس لا والو غير كذب عليك، وانت فين ما كتسمع الفلوس كدوخ، وكانت ماما الله يرحمها كاع ما يوقع علينا كاع هذا الشيء. كيفاش ما فيوزي؟ سول راسك هذا السؤال هذا ما تسولش ليا انايا. علاش انت ما قلتي لي والو؟ انت كنتي انت كتفكر ما غاديش دير هادشي كله. كنت كنتسنى ما كنتش هادشي. انت اصلا كنتي بغيتي تتزوج ولا كنتي تتسنى بالمعجزين. دابا فين هي اختك دابا؟ اختي دابا كتقول مسكينه الله يرحمها كاع ما كتفكرش هادشي. الله يغفر لك حقها ما تسمع لك الا سمعتي عشان تمشي زينب. والو هاي الدار نخرج دابا من الغابة واخليك مع خاشي صافي ترجع. لا ماشي شكون شكون. عبدو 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 زينب زينب. سكا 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 والله الا زينب سكا. ولا شليق؟ لا شنو شليق؟ فين هو دابا؟ فين هو؟ ما عرفتش فين مشى. نهار خدمتك معايا انت ما عرفتش فين مشى، ما عرفتش فين مشى. من الصباح انا جاي نجري يا عبد. قلب عليه دابا. عبدو راه مرة. وصلتي دابا؟ الصباح انت كتجري. اجي نمشي هنا. اجي اجي انت، اجي اجي وقف، انا غندربك غندربك. يلا وقفي يلا وقفي. تفو. الله ياخذ فيهم الحق. هادشي كله داروا لي. على انس دري جعد. الو انس، معاك زينب اخويا، جي عندنا دابا الغابة. كاينه انا وسميعه عرض علينا واحد المشكل اخويا، الله يحفظك. يلا انا غنتسناك ما تعطلش. يلا اول غنجي عند انس دابا نشوف صافي. اسماعيل اسماعيل مالك شنو واقع؟ يلا يلا يلا. شتي زينب عاد كت contact، شتي انا نوض، شتي نوض اسماعيل شوية. اش واقع زينب اش وقع؟ يلا يلا شوف تلاقاو معايا. اودي لازم نحارب والله. شكون؟ زينب؟ اسلام شكون هادشي فين كنتي؟ ياك ما وقع لك شي حاجة؟ فين كنتي هاد الوقت هادي؟ وقع لي بزاف، ماشي وقع لي غير حاجة وحدة. والله بنتي ما كنتش عارفو، راه كذب عليا وقال لي الشركات. انت اصلا كنتي باغي الفلوس، فين هي اختي اميمة؟ داخل. على سلامتك بنتي، على سلامتك. فين هي اميمة؟ هاي داخل. اش جلسة بنتي، اجي عاودي لي شنو وقع. شنو وقع بنتي، شنو وقع؟ حيت انت ملي جا عندك في الاول قال لك راني باغي نتزوج بنتك، ما سولتي ما والو، قلتي لا فاش خدام، ما تاكدتيش. الواحد ما دير فيه ثقتك حتى تاكد شنو هو باغي اصلا. ولا بنتي بغيتك تمشي ديري وليدات وتمشي لدارك. فين هي اختي، فين هي؟ هاي لداخل. زينب اختي جيتي، توحشتك والله. ياك ما وقع لك بعد والو؟ والله تبقيت كنقولها لبابا، قلت ليه كلشي. فين كنتي اختي؟ صافي في الاول مشيت انا وداك الدري اللي كتجبد لك عليه ديك النهار، واحد الدري هو اللي اعتقلني هادشي كامل. صافي خرجت انا وياه مورا جاو عندنا الطوموبيلات، هو عداو عليا. لا ياخذ فين حق هاد النهار هذا، ولكن كلشي من بابا. انت اللي درتي هادشي كله، خاصك هاد المرة تولي تخدم عقلك شوية. ماشي اللي قالك بغيت بنتي تعطيها لي. غلط ديالي، سمحوا لي بناتي. دابا انا ما عنديش باش يفيدك دابا، اللي عطا الله عطاه. المهم داك الدري راه ضربوه، ديتو للسبيطار يولي شوية وغادي يجي عندنا للدار. شكون هو اسماعيل؟ مسكين شي فيه الخير. بعدا كاين على هذاك اللي كنتي بغيتي تعطيه بنتك، ما عرفت شنو كيقتل ولا ما عرفت شنو كيدير. لا بنتي راه بغيتي تمشي ديرها دارها. انت بغيتي الفلوس، ما بغيتيش تمشي تدير بنتك دارها. حيت هو ملي كيسمع الفلوس ما عرفتش كيفاش كيولي. الفلوس راه قتلوا شحال من واحد. سمحوا لي يا بناتي، سمحوا لي. سمحي لي، اش غدير لي دابا؟ الحل الوحيد ديالك هو تزوج زينب بسماعيل. هذا هو الحل الوحيد اللي بغيتها تنقذ لك من هذاك اصلا ما عرفتش الدري. اصلا داك الدري كرفس معايا بزاف، كل ما كنشوفك راني متشحال هادي. مرحبا بي، مرحبا بي بنتي، ما يكون خاطرك. بعدا كاين الحمد لله مني جيتينا بخير وعلى خير. نوضي دوشي شوية وبدلي حوايجك، اصلا باغا ندوي معاك. ما كاينش الوقت ياك؟ قرب هادشي. شوفي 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 معاك الحلاوة واش طابت. ضغطي شوية، نقصتي من الفران وصاحبتي. سعداتك اختي، ياك اختي، بارك الله اللي كتبغي كتبغي تشوفي. ايوا شتي ان شاء الله لا يعطيك شي واحد اللي امين. فرحانة زين، اش بان لك هاد الحال كامل دوزو ما غنفرح صاحبتي. تفرح بابا ما عاد كيدير. بابا بز منه يفرح داكشي كامل يدوز عليا، بز منه يوافق على هادشي كامل. شي واحد كيصوني، سمعت صونات. ها بابا غادي يحل، ما خاصكش تحل التليفون. ما عنديش شي خو نتزوج عليه. كاينه بوحدو، ما عنده لا عائلة ولا والو، مو باه ماتو شحال هادي. ايوا خاصك تهلاي فيه وتهلا. شتي مسكين دوز معاك الحرب بصح. كاملة. والله. ما كاين دابا شي واحد في هاد والناس الوقت زعما أقسم يدير بالله. لك بحال هكا. ايوا اختي الله يبعد عليك ولاد الحرام. نخرج نمشيو للبيت، نبقى بحال كل نبدل. صافي بقاي بحال هكا. السلام عليكم. مرحبا. مرحبا. بخير. مرحبا مرحبا ولادي، مرحبا، تفضلوا تفضلوا. الله يبارك فيك السي الحاج. اسمح لينا ولدي على داكشي اللي ما كاين شي مشكل سي الحاج، انا مش عارف كلشي. مرحبا بكم. زين واخشي زرب زرب عيط على بابا. جا. جا. شكون جا معاه؟ جا معاه. كنتمنى نتعرف عليك فوقت احسن من هذا، ولكن الظروف هي اللي دارت. ان شاء الله ان شاء الله. ومسيد الحاج انا ما عندي ما نخبي عليك، حتى انا هشيم ما عندي لا والدين، ما عرفتش بنتي. انا ومات دابا انا مع الحلال ان شاء الله. الحمد لله دابا خدمت وهذا بخير، جمعت راسي وما قبلش علينا سيد الحاج. الله يا ودي انا نعيط على زينب اميمه. ان شاء الله يكون يدوز كلشي بخير وعلى خير. لا السلام. سيد الحاج لا مش عذب راسك ولا انا عارف كون دار كبير. المهم ضروري من الواجب ولدي، هاك كويس ديال هادشي راه ماشي مشكل. المهم لا باش ما نوليش يا سيد الحاج. انا نزيدكم الخير الا كان شي موافق. اش قلت يا بنتي؟ السكوت معايا مطري دابا. وقف الفاتحه سيد الحاج.